سورة مدنية، بمعنى أنها نزلت في العهد المدني بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. وسميت سورة النور لأن الله تبارك وتعالى ذكر فيها النور في قوله: الله نور السماوات والأرض. وهذه السورة فيها كثير من الآيات التي تتعرض للعفاف وصيانة الأعراض، ولهذا جاءت بعض الآثار وإن كان فيها كلام بأن يعلم النساء سورة النور. يقول الله تبارك وتعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. يقول تبارك وتعالى: سورة أنزلناها وفرضناها. أولا الكلام في الإعراب وبه يتبين المعنى. يقول ابن كثير رحمه الله: يقول تعالى: هذه سورة أنزلناها، يعني بهذا أن سورة خبر لمبتدأ محذوف، تقدير الكلام هذه سورة. وابن كثير كما تعلمون يشير إلى هذه المعاني الإعرابية ويوظف المعاني الإعرابية لبيان المعنى دون أن ينص على الوجه الإعرابي كما ينص عليه بعض المفسرين غيره إلا في بعض المواضع. فقوله تعالى: سورة أنزلناها، في إعراب سورة أوجه، أحدها ما اقتصر عليه ابن كثير أنه خبر لمبتدأ محذوف، تقدير الكلام هذه سورة أنزلناها وفرضناها. ويحتمل أن يكون سورة مبتدأ، ومعلوم أنه لا يجوز الابتداء بالنكرة إلا إذا وصفت، فإذا وصفت النكرة فكأنما تعرفت، فجاز الابتداء بها. وعلى هذا ذهب بعض أهل اللغة كالأخفش وأبي عبيدة إلى أن سورة مبتدأ لأنها موصوفة بأنزلناها وفرضناها. الزانية والزاني، سورة أنزلناها وفرضناها، الزانية والزاني. فهذان وجهان. الزانية والزاني سورة هي فيما فرض عليكم أو فيما يتلى عليكم، الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما. سورة أنزلناها وفرضناها. السورة في اللغة هي البقية من الشيء أو القطعة من الشيء، والمراد بها آيات ذات عدد لها مطلع وخاتمة. وسميت سورة لعلو شأنها. يقول الشاعر: ألم تر أن الله أعطاك سورة ترى كل ملك دونها يتذبذب، أي أعطاك منزلة عالية. فقالوا سميت سورة
لعلو شأنها وقدرها. وقيل سميت سورة من السور لأن السور يحيط بما في داخله، فهي سورة لأنها أحاطت بما في داخلها من آيات اشتملت على أحكام. سورة أنزلناها، وفي قوله سورة أنزلناها وفرضناها تنويه بشأن هذه السورة. قالوا لأن التنكير يدل على التعظيم والتفخيم، ولهذا قال ابن كثير رحمه الله: هذه سورة أنزلناها فيه تنبيه على الاعتناء بها ولا ينفي ما عداها. تنبيه على الاعتناء بها يعني فيه تعظيم لهذه السورة وتنبيه على الاعتناء بها، وهذه استفادة من الجانب البلاغي دون أن ينص عليه ابن كثير رحمه الله، دون أن يقول إن التنكير يدل على التعظيم، وإنما استفاد من هذا وقال ماذا؟ قال فيه تنبيه على الاعتناء بها، تنبيه على الاعتناء بها. والمفسر على حسب مقصوده، إذا كان مقصوده بيان المعنى لا يلزم من هذا أن يبين الأوجه الإعرابية والنكت البلاغية، وإنما يوظف علومه ومعارفه في هذا الجانب اللغوي والبلاغي، يوظفها في بيان المعنى دون أن ينص عليها، لأنه أحيانا بعض المصطلحات عند أهل اللغة أو عند أهل البلاغة قد تشوش على بعض القارئين وبعض المستمعين، وهذا مما ينبغي أن يتفطن له الداعية حينما يدعو عامة الناس. لا تشقق لهم في المعاني اللغوية والمعاني البلاغية، ربما يملون ويتركونك، لأنك لو جئت لعامة الناس وقلت لهم سورة اختلف في إعرابها فقيل مبتدأ وقيل خبر، وسورة قال أهل البلاغة تنكير يدل على التفخيم والتعظيم، ما يدري الناس من هذا. لكن حينما تأتي وتقول سورة يقول الله تبارك وتعالى هذه سورة عظيمة شريفة، من أين استفدت هذه؟ لأن خبر مبتدأ. من أين قلت سورة عظيمة شريفة؟ لأن التنكير يدل على التعظيم، فوظفت هذه المعاني فيما يفيد الناس دون أن تشوش عليهم بهذه المصطلحات. ولكن إذا كنت بين طلاب علم مثلكم فشقق ثم شقق ثم اسألهم في الاختبار عنها. طيب، قال سورة أنزلناها وفرضناها، سورة أنزلناها. وقال أنزلناها لأمور. أولا لماذا قال أنزلناها؟ رحمة للعباد. طيب، وجه آخر تعظيم على السورة أيضا يدل على ماذا أنزلناها؟ علو، أن القرآن منزل ويدل على علو الله، لأن نزولكم من أعلى إلى أسفل، ويدل على عظمة الله. من أين عظمة الله؟ أنزلناها، ما قال أنزلتها. والذي يتحدث عن نفسه بلفظ الجمع هذا تعظيم. ولهذا ألا ترون في أحيانا حينما يصدر بيان ملكي بعون الله تعالى نحن فلان بن فلان، نحن وأنت واحد، هذا تعظيم. فحينما يتكلم الفرد عن نفسه بالجماعة يدل على التعظيم. فقوله أنزلناها تعظيم من الله تبارك وتعالى لنفسه، وفي هذا تعليم لعباده أن يعظموا. سورة أنزلناها وفرضناها. قال ابن كثير قال البخاري من قرأ فرضناها يقول فرضنا عليكم وعلى من بعدكم. وهذا يدل على أن فرضناها فيه قراءتان، قرئ فرضناها،
فرضناها، وهي قراءة ابن كثير وأبي عمرو، قراءة ابن كثير وأبي عمرو فرضناها بالتشديد، بتشديد الراء، فرضناها. وقرئ وقراءة الباقين فرضناها. فما توجيه القراءتين؟ ما توجيه القراءتين؟ فرضناها بالتخفيف، أي فرضنا ما فيها من أحكام وأوجبناه. فرضناه أي أوجبناه، والفرض هو الإيجاب. وفرضناها على التكثير، التضعيف يدل على التكثير، أي فرضناها أي نزلنا فيها فرائض مختلفة ومتنوعة. أو أن معنى فرضناها أي قطعناها من الفرض الذي هو القطع. الفرض هو القطع، أي قطعناها في الإنزال نجما نجما. أو فرضناها بمعنى فصلناها وبيناها. سورة أنزلناها وفرضناها، وأنزلنا فيها آيات بينات، فأخبر عن إنزالها جملة وعظمتها جملة، وأخبر عن إنزال آياتها آية آية، وما في كل آية من العظمة. ولهذا كرر أنزلنا فيها آيات بينات. آيات بينات أي آيات واضحات الدلالة، لا لبس فيها ولا غموض. وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون، ولعل للترجي، أي لعلكم تفهمون فتتذكرون بهذه الآيات ما ينفعكم وتحذرون ما يضركم. ثم قال: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. الزانية والزاني يحتمل أن يكون الزاني الزانية من حيث الإعراب مبتدأ، والخبر قوله فاجلدوا، الخبر فاجلدوا. وإنما اقترن جواب الخبر بالفاء في قوله فاجلدوا. لماذا؟ قال الزانية والزاني فاجلدوا، ولم يقل الزانية والزاني اجلدوا، وإنما قال فاجلدوا. ها؟ قالوا لأن المبتدأ متضمن معنى الشرط، فكأن معنى الكلام من زنى فاجلدوه، من زنى فاجلدوه. وجواب الشرط يقترن بالفاء، فلما تضمن المبتدأ معنى الشرط اقترن خبره بالفاء. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما. والزنا ما هو؟ قالوا الزنا اسم لوطئ الرجل امرأة في فرجها من غير نكاح ولا شبهة نكاح. اسم لوطئ الرجل امرأة في فرجها من غير نكاح ولا شبهة نكاح. والمرأة الزانية هي التي تفعل ذلك بمطاوعتها، إذا فعلت ذلك بمطاوعتها فهي زانية. ها؟ شبهة نكاح يعني أن ينكح نكاحا يظنه صحيحا فيتبين أنه ليس بصحيح، ليس بصحيح، فوطأها لظنه أن هذا يعني نكاح، فما تعمد الزنا، ما تعمد الزنا، فحينئذ لا يكون هذا زنا.
وقدم لفظ الزانية. أولا ذكرت الزانية مع الزاني لئلا يتوهم أن الحكم خاص بالرجال لأنهم الفاعلون والمرأة مفعول بها فليست داخلة في الحكم، فنص عليها يدل على أن الحكم يشملها مع الرجل. وقدمت في الذكر لأمور، قالوا لأن الزنا غالبا يكون بتعرض المرأة للرجل، بتعرض المرأة للرجل وعرضها نفسها عليه بأساليب سواء مقصودة أو غير مقصودة، إما تتبرج أو تتطيب أو تخضع بالقول أو تخالط أو نحو ذلك. فالداعي من المرأة للزنا أكثر من الداعي للرجل. ولهذا لو أن النساء احتجبن ولم يخالطن الرجال ولم يتطيبن ويخضعن بالقول لقل الزنا، ولكن لما تتبرج المرأة وتتغنج وتخالط فالشيطان حاضر، فحينئذ يكثر الزنا، فصار الداعي من المرأة أكثر. ثم أيضا أن العار الذي يلحق المرأة والضرر الذي يلحق المرأة أشد من الذي يلحق الرجل، لأن الرجل يقضي وطره وشهوته ثم يفر، وأما المرأة فهي التي تحمل شهوته في بطنها، وهي التي عارها يلحق أهلها أكثر من لحوق عار الرجل لأهله. فعار المرأة يلحق من حولها من زوج ومن قرابة. ولهذا ما زنت امرأة نبي قط، لأن الله أراد الأنبياء أن يكونوا مطهرين حتى وإن كان بعض أزواجهم كافرات. فقول الله تعالى فخانتاهما، قالوا خانتاهما في الدين وليس في العرض كما قال ابن عباس، قال ما زنت امرأة نبي قط. قال الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. والجلد هو ضرب الجلد، وسمي جلد لأنه ضرب الجلد، يقال جلده أي ضربه على جلده، كما يقال رأسه وبطنه أي ضربه على رأسه وعلى بطنه. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. هذه الآية كما يقول ابن كثير يقول فيها حكم الزاني في الحد، حكم الزاني في الحد سواء أكان رجلا أو امرأة. قال وللعلماء فيه تفصيل ونزاع، فإن الزاني لا يخلو إما أن يكون بكرا وهو الذي لم يتزوج، أو محصن وهو الذي قد وطئ في نكاح صحيح. البكر هو الذي لم يتزوج، وأما المحصن فهو الذي وطئ في نكاح صحيح حتى وإن كان عند الزنا غير متزوج، لكنه قد تزوج من قبل ووطئ في نكاح صحيح فإنه محصن. قال هو الذي وطئ في نكاح صحيح وهو حر بالغ عاقل، حر بالغ عاقل. فأما إذا كان بكرا لم يتزوج، إذن لأنه قال لا يخلو أن يكون إما بكر أو محصن، بكر أو ثيب، بكر أو محصن. أما البكر فإذا زنى فإنه يجلد 100 جلدة، يجلد 100 جلدة بصوت متوسط وبضرب ليس بشديد قاتل ولا بخفيف لا يؤدي الغرض، وإنما بين هذا وذاك.
والإيلام النفسي مقصود ربما أكثر من الإيلام البدني، ولهذا قال وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. قال ابن كثير فأما إذا كان بكرا لم يتزوج فإن حده 100 جلدة كما في الآية، ويزاد على ذلك أن يغرب عاما عن بلده عند الجمهور، جلد 100 وتغريب عام سنة، يغرب عن بلده ويخرج من بلده إلى بلاد أخرى. وهذا له حكم وفي فوائد. أولا أن ينقطع الحديث في هذا الموضوع حتى لا يرى ويقال هذا الذي زنى، هذا الزاني، هذا الذي جلد، هذا كذا، وكثرة الكلام في هذا الشيء في المجتمع يخفف وقعه وقد يستمرئه بعض الناس فيغيب. وأيضا حتى يغير بيئته التي زنى فيها، لأنه قد تكون بيئة فاسدة فينتقل إلى بيئة أخرى ليس فيها تلك الرفقة وتلك الأسباب وتلك المؤثرات وتلك الظروف التي كانت في مجتمعه. فعند الجمهور أن التغريب من تمام الحد، وعند أبي حنيفة أن التغريب تعزير وهو متروك للإمام، إن شاء غرب وإن شاء لم يغرب. وهذا في البكر الذكر. وأما المرأة فاختلفوا فيها هل تغرب أو لا تغرب، لأن المرأة لا يجوز أن تسافر بدون محرم، فإذا حكمنا بتغريبها فلا بد أن يكون هناك محرم يغرب معها. ما ذنب هذا المسكين يغرب؟ فقالوا إذن يعني ضرر يلحق شخص ولا تزر وازرة وزر أخرى. فاختلفوا في تغريب المرأة. قال ابن كثير رحمه الله قال ويزاد على ذلك أن يغرب عاما عن بلده عند جمهور العلماء خلافا لأبي حنيفة رحمه الله، فإن عنده أن التغريب إلى رأي الإمام إن شاء غرب وإن شاء لم يغرب. وحجة الجمهور في ذلك ما ثبت في الصحيحين من رواية الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني في الأعرابيين اللذين أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدهما يا رسول الله إن ابني كان عسيفا، يعني أجيرا، عسيفا على هذا، يعني ابني كان أجير عند هذا، كان يعمل عنده بأجرة، فزنى بامرأته، زنى بسيدته. قال فزنى بامرأته فافتديت ابني منه ب100 شاة ووليدة. قلت له أنا أعطيك 100 شاة وأعطيك جارية وتعفو عن ابني. فسألت أهل العلم فأخبروني أن على ابني جلد 100 وتغريب عام، وأن على امرأة هذا الرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، الوليدة والغنم رد عليك، لأن هذا حكم مخالف لحكم الله تعالى، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام، واغدو يا أنيس، يعني اذهب في الغدو، وأنيس رجل من أسلم إلى امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها، فغدا عليها فاعترفت فرجمها. ففي هذا الحديث دلالة على أن الزاني البكر أنه يجلد 100 ويغرب عام. قال فأما إن كان محصنا فإنه يرجم. المحصن يرجم، يضرب بالحجارة حتى يموت. وهذا الحكم ثابت بالكتاب والسنة،
أما الكتاب فإنه ثابت بالقرآن المنسوخ لفظه الباقي حكمه، حتى ذكروا أنه كان فيما أنزل: والشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة. والمراد بالشيخ والشيخة المحصن والمحصنة. ثم نسخ اللفظ وبقي الحكم، ولهذا عمل به النبي صلى الله عليه وسلم وعمل به أصحابه من بعده. ولهذا لما تكلم بعض الناس في حكم الرجم غضب عمر رضي الله عنه وقال: ما ستسمعون. يقول الإمام مالك يقول: حدثني ابن شهاب أن ابن مسعود أخبره أن عمر رضي الله عنه قام فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: أما بعد أيها الناس، فإن الله بعث محمدا بالحق صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه الكتاب، فكان فيما أنزل عليه آية الرجم فقرأناها ووعيناها ورجم الرسول صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده. كان فيما أنزل عليه آية الرجم، قال ورجمنا بعده، وهذا يدل على أن الحكم باقي غير منسوخ. ورجمنا بعده. فأخشى أن يطول بالناس زمان أن يقول قائل: لا نجد آية الرجم في كتاب الله، وقد قاله من قاله في هذا وفي غيره. القرآنيون قالوا: ما نحكم إلا بما في القرآن، وهم كاذبون، لأن القرآن فيه اتجاه إجباري إلى السنة، وما أتاكم الرسول فخذوا. إذا أخذ بالقرآن سيأخذ بهذه الآية ويأخذ بالسنة، وإذا ما أخذ بالسنة إذن ما أخذ بهذه الآية. فإذا قول القرآنيين تنظير لا يمكن تطبيقه، ولو طبقوه لأخذوا بالسنة رغما عنهم. قال: فأخشى أن يطول بالناس زمان أن يقول قائل: لا نجد آية الرجم في كتاب الله، فيضل بترك فريضة قد أنزلها الله. فالرجم في كتاب الله حق على من زنى إذا أحصن من الرجال والنساء، إذا قامت البينة أو الحبل أو الاعتراف. الحبل يعني الحمل، امرأة حملت من غير زوج، أو الاعتراف. أخرجاه في الصحيحين. وروى الإمام أحمد بإسناده عن ابن عباس أن عمر بن الخطاب خطب الناس فقال: فسمعته يقول: ألا وإن ناسا يقولون ما بال الرجم في كتاب الله الجلد، وقد رجم الرسول صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده، ولولا أن يقول قائلون أو يتكلم متكلمون أن عمر زاد في كتاب الله ما ليس منه لأثبتها كما نزلت. وروى الإمام أحمد بإسناده عن ابن عباس قال: خطب عمر بن الخطاب فذكر الرجم فقال: لا تخدعن عنه، لا تخدعن أي لا يخدعكم أحد عنه، فإنه حد من حدود الله. ألا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد رجم ورجمنا بعده، ولولا أن يقول قائلون زاد عمر في كتاب الله ما ليس فيه لكتبت في ناحية المصحف: وشهد عمر بن الخطاب وعبد الرحمن بن عوف وفلان وفلان أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد رجم ورجمنا بعده. ألا وإنه سيكون من بعدكم قوم يكذبون بالرجم وبالدجال وبالشفاعة وبعذاب القبر، وبقوم يخرجون من النار بعدما امتحشوا أي بعدما احترقوا. وقد حصل ما أخبر به عمر رضي الله عنه. فهذه كلها، يقول ابن كثير قال: هذه طرق كلها متعددة دالة على أن آية الرجم كانت مكتوبة فنسخ تلاوتها وبقي حكمها معمولا به ولله الحمد. وقد أمر الرسول صلى الله عليه وسلم برجم هذه المرأة لما قال: اغدوا يا أنيس إلى امرأتي هذا، وهي زوجة الرجل الذي استأجر الأجير لما زنت مع الأجير. ورجم النبي صلى الله عليه وسلم ماعزا والغامدية، وكل هؤلاء لم ينقل عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه جلدهم قبل الرجم. كل هؤلاء لم ينقل أنه جمع لهم بين الجلد والرجم، لأن هذه مسألة، وهي هل الزاني المحصن
يجمع له بين الجلد والرجم، أو أن الحد الأصغر يدخل في الحد الأكبر؟ إذا كنا سنقتله لماذا نضربه قبل قتله؟ فالذي عليه الجمهور أنه يقتصر على الرجم. قالوا وسنة النبي صلى الله عليه وسلم أو سنة النبي صلى الله عليه وسلم الفعلية تدل على هذا، أنه رجم ماعزا والغامدية ولم يأتي أنه جلده ما قبل ذلك، وإنما رجما فقط. فهذا مذهب جمهور العلماء، قال وإليه ذهب أبو حنيفة ومالك والشافعي. وذهب الإمام أحمد رحمه الله إلى أنه يجمع على الزاني المحصن بين الجلد للآية والرجم للأحاديث، يجمع بين هذا وهذا. وهذا مروي عن علي رضي الله عنه أنه لما أتي بشراحة وكانت قد زنت وهي محصنة فجلدها يوم الخميس ورجمها يوم الجمعة، ثم قال جلدتها بكتاب الله ورجمتها بسنة رسول الله. قال وقد روى الإمام أحمد ومسلم وأهل السنن من حديث قتادة عن الحسن عن حطان بن عبد الله الرقاشي عن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خذوا عني قد جعل الله لهن سبيلا. هذا قاله متى؟ بعد نزول قول الله عز وجل واللذان يأتينا منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما. قال لا واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. وكان هذا الحكم الأول في أول الأمر، إذا زنت المرأة أو الرجل فإنهم يجلدون ويضربون بما تيسر، الذي يضربه بحذائه بنعاله واللي بجريد واللي بشيء واللي يسبه واللي يشتمه، ثم تحبس المرأة في البيت ما تخرج، ما يجوز تخرج من البيت لئلا تفسد مرة ثانية أو تفسد مرة ثانية. وأما الرجل فلا بد له أن يتكسب حتى تموت أو يجعل الله لهن سبيلا. لا، السبيل هو المخرج من هذا الأمر. المخرج هو الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال خذوا عني قد جعل الله لهن سبيلا، ثم بين هذا السبيل قال قد جعل الله لهن سبيلا. البكر بالبكر جلد 100 وتغريب سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم، جلد 100 والرجم. وهذا في صحيح مسلم. لكن لما كان فعل النبي صلى الله عليه وسلم وهو نبين لقوله كان مقتصرا على الجلد، قال الجمهور إنه يقتصر على الجلد ولا يجب يقتصر على الرجم ولا يجب الجلد. وأما الإمام أحمد فكما تعلمون أنه يحاول يجمع بين السنن كلها، فأخذ بهذه السنة. يعني المستفيض المشهور الذي عليه جمهور العلماء أن الزاني المحصن يكتفى برجمه فقط ولا يجمع له بين الجلد والرجم. ثم قال ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. نكمل الآية. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. قرئ رأفة بإسكان الهمز، وقرئ رأفة بفتح الهمز رأفة. ولا تأخذكم بهما رأفة أو رأفة أو رآفة، 3 قراءات. ولا تأخذكم بهما رأفة أو رأفة أو رآفة في دين الله. والمراد بالرأفة
هي الرقة والرحمة، وقالوا الرأفة هي أرق الرحمة، هي أرق الرحمة. ومعنى لا تأخذكم بهما رأفة في دين الله أي في حكم الله أو في طاعة الله، حتى تحملكم تلك الرأفة على التقصير في حكم الله تبارك وتعالى. لا تأخذكم بهما رأفة في دين الله، لا تأخذكم بهما رحمة في تطبيق حكم الله تبارك وتعالى. فنهي عن الرحمة التي تمنع من إقامة الحد. قال ابن كثير رحمه الله قال لا تأخذكم بهما رأفة في دين الله أي في حكم الله، لا ترجموهما وترأفوا بهما في شرع الله. وليس المنهي عنه الرأفة الطبيعية على ترك الحد، وإنما هي الرأفة التي تحمل الحاكم على ترك الحد فلا يجوز له ذلك. يعني نحن نرحم العاصي حتى ونحن نقيم عليه الحد نرحمه، لكن رحمتنا له لا تمنعنا من إقامة الحد عليه إذا كان معصية مقتضية لحد. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. قال مجاهد قال إقامة الحدود إذا رفعت إلى السلطان فتقام ولا تعطل. وقد جاء في الحديث تعافوا الحدود فيما بينكم فما بلغني من حد فقد وجب. وفي الحديث الآخر لحد يقام في الأرض خير لأهلها من أن يمطروا 40 صباحا. وهذا حق، لأن إقامة الحد يؤدي إلى أمن الناس على دمائهم وأموالهم وأعراضهم، وينتفعون بهذا في معايشهم أعظم من انتفاعهم بالغيث بالمطر الذي يرعون من نبته هم وبهائمهم. ولا شك أن الأمن لا يعدله شيء، لأنه في ظل الأمن تتنامى النعم كلها، حتى التدين يكون في ظل الأمن. فإذا لم يأمن الناس على دمائهم وأموالهم وأعراضهم ماذا ينفعهم الأمطار وماذا ينفعهم خضرة الأرض وجريان الأنهار؟ فقال حد واحد يقام في الأرض خير لأهلها من أن يمطروا 40 صباحا. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين. وقيل المراد لا تأخذكم بهما رأفة في دين الله فلا تقيموا الحد كما ينبغي من شدة الضرب الزاجر عن المأثم، وليس المراد الضرب المبرح. قال عامر الشعبي قال رحمة في شدة الضرب. وقال عطاء ضرب ليس بالمبرح، والمبرح هو الذي يجرح أو يكسر، هو الذي يجرح أو يكسر. فلهذا يعني قالوا حتى صفة الضرب أنه لا يرفع يده، وإنما لو كان تحت إبطه رغيف لما سقط، فيضرب هكذا بدون أن يرفع يده لئلا يكون الضرب شديدا يجرح أو يؤثر. وقال ابن أبي حاتم ثم ساق بإسناده عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر أن جارية لابن عمر زنت فضرب رجليها. قال نافع أراه قال وظهرها. قال قلت ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله؟ قال يا بني ورأيتني أخذتني بها رأفة؟ إن الله لم يأمرني أن أقتلها، إن الله لم يأمرني أن أقتلها ولا أن أجعل جلدها في رأسها، وقد أوجعت حيث ضربت، أوجعت حيث ضربت. ثم قال ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. وهذا فيه حث وإلهاب كما يقال، كما يعبر بعض أهل البلاغة، على إقامة الحد، وأن إقامة الحد من مقتضى الإيمان بالله واليوم الآخر. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر فافعلوا ذلك. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. والطائفة القطعة من الشيء، ثم اختلفوا في هذه الطائفة كم، فجاء عن ابن عباس أنه قال الطائفة الواحد فما فوقه، حتى لو شهد الجلد واحد فإن هذا يكون قد امتثل فيه أمر الله تبارك وتعالى. وقال بعضهم 2 لأنه تكون بهما الشهادة، وقال بعضهم 4 لأنهم الذين يشهدون في الزنا، وقيل 5
فالمشهور عن ابن عباس ومجاهد أن الطائفة الواحد الرجل فما فوقه، الرجل فما فوقه، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. هذه الشهادة لأن فيها تنكيل بهؤلاء، وفيها زجر اجتماعي وتأديب اجتماعي، والتأديب الاجتماعي مقصود. والإنسان ربما يقول يعني عافانا الله وإياكم اجلدني 1000 جلدة بيني وبينك ولا جلدة واحدة أمام الناس، لأن الفضيحة الاجتماعية مشكلة. ولهذا يكون الرجل الذي جاء النبي صلى الله عليه وسلم يشتكي جاره، ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أخرج متاعك. فلما أخرج متاعه ماذا بك؟ قال والله جاري يؤذيني. قاتله الله، أبعده الله، حتى جاء الجار إلى جاره فقال ارجع والله لا أؤذيك أبدا. فيعني تأديب يعني ضغط المجتمع أو لوم المجتمع هذا مطلب شرعي هنا. ثم أيضا في هذا زجر عن أن يفعل مثل فعله. إذا رأوا الناس طائفة رأوا أن فلان قد زنى وجلد وتسامع الناس به، نعوذ بالله من الفضيحة. ولهذا كان يقال في السرقة تقطع يده، قالوا وتعلق في عنقه 3 أيام وهو يمشي بيده في عنقه. فضيحة مشكلة، نسأل الله العافية. وقال بعضهم تعلق على باب المسجد، تعلق هذه يد فلان لما سرق، ما عاد أحد يمد يده. صح ولا لا؟ أي نعم. طيب قال وليشهد معه طائفة من المؤمنين. طيب جاء عن علقمة وهذا اجتهاد منه أنه قال ليس ذلك للفضيحة وإنما ذلك ليدعى الله تعالى لهما بالتوبة والرحمة، بالتوبة والرحمة. ولا شك أن الإسلام دين الرحمة، ولكنها رحمة متوازنة، تنظر للفرد أكثر من الجماعة، أكثر من النظر للفرد. وأما المجتمعات الغربية والنظرات الحادثة الآن ينظرون للفرد أكثر من نظرهم للجماعة، فيعترضون على إقامة الحدود على الأفراد لأن هذا فيه وفيه. طيب هذا الفرد ماذا فعل في المجتمع؟ ثم ربما أنه قتل شخص، ذاك المقتول ما له حق الذي أتلفت حياته. ثم أيضا ضرر المجتمع العظيم هذا، وإن كان واحد لكن ضرره على المجتمع بالخوف، الرعب، انتهاك الأعراض، أو أنه يقتدي به غيره، الفساد المستشري الذي سيكون من جراء فعله. فما نظروا لهذا كله. ثم أيضا ينبغي أن نعلم، وهذا أمر مهم، أن الإسلام ليس حريصا على الرجم بقدر حرصه على حفظ الأعراض. هو يريد حفظ الأعراض، لكن من وقع في شيء من الزنا وأظهر نفسه فإن يقام عليه حد الله عز وجل. لكن لو أن إنسان وقع في الزنا هل يجب عليه أن يأتي للحاكم ويقول طهرني أقم عليه الحد؟ لا يجب عليه. فالإسلام ما هو حريص على أن يجلد هذا، ولهذا الرجم في الإسلام يمكن يعد على الأصابع، لأنه يعني لأن أولا إقامة يعني الزنا أو الحكم بالزنا في الغالب يكون بالاعتراف. أما الشهود فهذا أمر صعب المنال، صعب المنال، لأنه لا بد من 4 شهود الرجال، لا يقبل فيها النساء، يصفون الواقعة وصفا دقيقا. حتى لما جاء يعني الشهود الذين شهدوا على المغيرة شهدوا 3 ووصفوا وصفا دقيقا، وجاء الرابع وانظروا ماذا قال. قد يقول قائل هذا وصف دقيق لكن ما هو بتلك الدقة.
قال يا أمير المؤمنين رأيت أرجل ترفع وأيدي توضع ولا أدري أدخل ذاك منه في ذلك منها أم لا. حتى رأيت أرجلا ترفع، ماذا بقي؟ رجل فوق امرأة وأرجل ترفع، لكن ما أدري دخل أو ما دخل. فقال عمر الله أكبر ودرأ الحد، يعني ما أقام حد الرجم بل أقام حد القذف على الثلاثة. بعد هذا ما حد يتكلم في الأعراض، ما عاد أحد يتكلم يقول فلان تفاعل كذا وكذا، هات ثلاثة، وأين لك أن تأتي بثلاثة؟ فهذا فائدة ماذا؟ حفظ اللسان عن الكلام في الأعراض والطعن فيها. ولا بعض الناس يا فاعل يا فاعل يا فاعل، هذه لو يشهد شاهدان يقام بجلد ظهره قذف ويكون فاسقا كما سيأتي بيانه. ثم فالغالب أن يكون بالاعتراف، الغالب أن يكون بالاعتراف. وكما قلت الإسلام ليس بحريص على الرجم، فمن زنى له أن يستتر بستر الله ويتوب توبة نصوحة، ويمكن أن يبدي صفحته ليطهر كما فعل من فعل من الصحابة. فإن ماعزا لما جاء للنبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني زنيت فطهرني، فأعرض النبي صلى الله عليه وسلم عنه. ثم أتى من تلك الناحية وقال يا رسول الله إني زنيت فطهرني، فأعرض عنه. ثم جاء 4 مرات مقام 4 شهود. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم لقومه أفي عقله شيء؟ قالوا لا. وفي بعض الروايات أنه أمر من يستنكه فاه، يعني يشم فمه هل فيه رائحة خمر سكران. فقال له صلى الله عليه وسلم لعلك قبلت، لعلك لمست، لعلك فعلت. قال يا رسول الله أتيت منها حراما ما يأتي الرجل من امرأته حلالا. قال أدخل ذلك منك في ذلك فيها؟ قال نعم. خلاص ماذا بقي؟ ثم أمر به ليرجم، ثم رجموه. فلما أذلقته الحجارة، يعني آلمته الحجارة، فر إلى الحرة. فلما بلغ هذا النبي صلى الله عليه وسلم فر، لكن أدركوه فأصابه رجل فقتل. فقال هلا تركوه يتوب فيتوب الله عليه. شوف حتى بعد ما سلم نفسه قال هلا تركوه يتوب فيتوب الله عليه. ويذكر أنه لما جاء عمه به، لأن الولد ماعز هذا لما زنى ذهب لعمه وقال يا عمي حصل مني كذا وكذا وكذا، ماذا أفعل؟ قال اذهب إلى رسول الله ليطهرك من هذه المعصية. قالوا فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم قال هلا سترته بثوبك؟ هلا سترته بثوبك، يعني هلا سترت ابن أخيك يتوب فيتوب الله عليه. فإذا الإسلام ليس حريص على الرجم، لكن من زنى وثبت هذا فإنه يرجم. ولما جاءت المرأة الغامدية واعترفت أعرض عنها النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت يا رسول الله أتريد أن ترددني كما رددت ماعزة؟ والله إني حبلى من الزنا. هذا ما بعده، يعني حامل من الزنا. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم وليها أن يعتني بها حتى تضع. فلما وضعت جاءت وهي نفاس، وما زالت مصرة على أن يطهرها النبي صلى الله عليه وسلم. هذا قوة إيمان، وهي تعلم أمامها موت، لكن ما أطاقت أن تتحمل حر المعصية، فجاءت وهي نفاس فأمرها أن ترجع حتى تكمل رضاع الطفل 2 فأرضعته 2 ثم جاءت به وهو يقطم خبزا في يده، الطفل في يده خبز، فأمر من يأخذ الصبي وأمر بها فرجمت. ثم سبها رجل فقال صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لأوسعتهم.
وكما قال في ماعز إنه لا ينغمس الآن في أنهار الجنة. فهذا الأمر يعني ينبغي أن يعلم ويوضع كل شيء في نصابه حتى نفهم ديننا ونستطيع أن نبينه ونستطيع أن ندافع عنه، ما نكون ضعفاء أمام الأعداء الذين يريدون أن يطعنوا في ديننا، لأن هذا الضعف أدى بنا إلى الوهن، وتخلت المجتمعات الإسلامية إلا ما ندر عن تطبيق حكم الله تبارك وتعالى، وانتشر العهر والزنا وهتكت الأعراض، وقل ما تجد فتاح إلا من رحم الله إلا وانتهك عرضها، والسبب الاستهانة بهذه الأمور، والله المستعان. نعم. القاضي إذا اعترف أنه رمى بالزنا، أيوه، قال هذا زاني، لكن أراد بها معنى آخر وهو الفاسق، هل يقام عليه الحد؟ أن يرجع إلى القاضي حكما؟ لا يرجع إلى القاضي، هذا يرجع إلى القاضي، يقبل قوله أو لا يقبل. لكن في معاني في معاني يقبل، يعني يرجع في هذا إلى القاضي. يعني بعض الألفاظ تكون ألفاظ صريحة ما تحتمل، وللقاضي أن يؤدبه بالتعزير، وبعضها تكون ألفاظ كنايات، بعضها كنايات، والعلماء يعني ذكروا هذا في كتب الفقه. لكن الآن ثبت عليه القذف وهو اعترف. وهو اعترف أنه قذف. لكن هو قال إنه والله شوف، إذا كان هذا التأويل سائق وله وجه فيمكن يقبله القاضي، وأما إذا كان صريح فالصريح يكفي ظاهره عن التأويلات. ها؟ في الكاميرا؟ لا، الكاميرا لا عبرة بها ولا تقبل، لأن الكاميرا يمكن أن يوضع رأس إنسان على جسم حمار، صح ولا لا؟ رأس إنسان على جسم حمار، والكاميرا نرى الحيوانات تتحدث تتكلم، ما هي. نعم، فبركة. نعم. المرأة يتصور إكراهها على الزنا، ولكن الرجل يعني قالوا يندر أن يتصور إكراهه على الزنا، لأنه إذا كان تحت الرصاص وتحت النار كيف ينتشر وكيف يشتهي؟ فهذا فيه يعني في تصوره صعوبة، لكن إذا ثبت معلوم أن الإكراه يرفع التكليف. نعم. الإكراه الملجي، الإكراه الذي لا يجعل للشخص إرادة، وتكون الإرادة إرادة المكره، الإرادة إرادة المكره. نعم. فرق بين محسن وطيبة. ماذا؟ فرق بين محسن وطيبة. محسن والطيب. المحسن والطيب هو واحد، وهو نعم. طيب نحن ترى بقي لنا آية. قول عمر رضي الله عنه قال انه سيكون بعدكم يكذبون بالرجم وبالشفاعة، يقول هذا له حكم الرفع عن النبي صلى الله عليه وسلم. والله شوف، يبدو هذا، لأنه هذا ما يقال بالرأي، لا يمكن إنسان يجتهد ويتوقع ما سيكون في غد من أفعال الناس، فالغالب أنه ما قال هذا إلا عن توقيف، عن سماع من النبي صلى الله عليه وسلم. كيفية الرجم؟ كيفية الرجم أن يحفر للرجل حفرة إلى نصفه، وتشد عليه ثيابه، ثم يرجم بالحجارة حتى يموت. يا رسول الله إني لا أذبح شاة وأنا أرحمها وقال ولك في ذلك أجر. هذا يعني الرجل قال النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إني لأرحم الشاة وأنا أذبحها، يعني قال أنا عندما أذبح الشاة
أنا أرحمها. فقال والشاة إن رحمتها رحمك الله. يعني الإنسان حتى مع الحيوان إذا رحم الحيوان حتى الحيوان الذي يجوز له أن يذبحه إذا ذبحه وهو يرحمه فإنه يثاب على ما في نفسه من رحمة الحيوان. والإسلام قد سبق لرحمة الحيوان، وأرحم الناس بالعالمين رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولهذا لما يعني قال لأصحابه من فجع هذه بولدها، القبر الحمامة جاءت ترفرف وقد أخذ ولدها من العش، فقال من فجع هذه بولدها؟ فقال أحدهم أنا، أخذ عصفورها فقال رده إليها. يعني رحمة شملت حتى الحيوان. ولما قال لذلك الرجل قال إن جملك يشتكي أنك تجيعه، يعني تحمله تكلفه عمل شاق وتجيع لا تطعمه، فأمره أن يحسن. حتى عند ذبح الذبيحة قال إن الله قد كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتل وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفراته وليريح ذبيحته، يريح ذبيحته يعني بسرعة، يسمي ويذبح بسرعة. حتى ذكر الفقهاء أنه من الآداب أن لا يذبح الشاة وأختها تنظر إليها، لأن لها مشاعر. الحيوانات لها مشاعر. بعض الغنم إذا ذبحت أختها أمامها ترتجف تضطرب، هذا خوف. فلهذا قالوا لا تجعلها تنظر إلى أختها، بل ولا تحد السكين وهي تنظر إليك. وهذا كله من الإحسان للحيوان في الإسلام، فكيف بالإحسان إلى الإنسان؟ ثم قال تعالى الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. ما المراد بالنكاح هنا في قوله الزاني لا ينكح إلا زانية؟ هل المراد به الوطء أو المراد به العقد؟ على قولي للعلماء، فمنهم من قال إن المراد هو الوطء، فالزاني لا يطأ إلا زانية مثله أو مشركة لا ترى حرمة للزنا. فكما يقال إن الطيور على أشكالها تقع، فالزاني لا ينكح إلا زانية، أي لا يطأ الزاني إلا زانية. وقيل المراد بالنكاح هنا العقد، فالزاني لا يجوز له أن يتزوج إلا زانية أو مشركة، لا يجوز له أن يتزوج إلا زانية أو مشركة. وقيل لأن النكاح يطلق ويراد به هذا وهذا. وقيل هذه الآية نزلت على سبب معين وأريد بها امرأة معينة، وذلك ما ورد عن الترمذي في قصة مرثد بن أبي مرثد. روى الترمذي بإسناده عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال كان رجل يقال له مرثد بن أبي مرثد، وكان رجلا يحمل الأسارى من مكة حتى يأتي بهم إلى المدينة. قال وكانت امرأة بغي بمكة يقال لها عناق، وكانت صديقة له، كانت صديقة له قبل إسلامه. وعناق هذه من المومسات، من ذوات الرايات، من المسافحات. فوعد مرثد هذا الذي أسلم وصار
عمله أنه يحمل الأسرى يخرجهم من مكة إلى المدينة، فوعد رجلا من أسارى مكة يحمله. قال فجئت حتى انتهيت إلى ظل حائط من حوائط مكة في ليلة مقمرة. قال فجاءت عناق، وهي هذه المرأة، فأبصرت سواد ظلي تحت الحائط، فلما انتهت إلي عرفتني فقالت مرثد؟ قلت مرثد. قالت مرحبا وأهلا، هلم فبت عندنا الليلة، تدعو لنفسها. قال فقلت يا عناق حرم الله الزنا. فقالت يا أهل الخيام هذا الرجل يحمل أسراكم. لما يستجب لها أرادت أن تفضحه. قال فتبعني 8 ودخلت الخندمة، جبل بمكة، فانتهيت إلى غار أو كهف فدخلت فيه، فجاءوا حتى قاموا على رأسي فبالوا، فظل بولهم على رأسي فأعماهم الله عني. قال ثم رجعوا، فرجعت إلى صاحبي فحملته وكان رجلا ثقيلا، حتى انتهيت إلى الإذخر ففككت عنه أكبله أي حباله، فجعلت أحمله ويعينني حتى أتيت به المدينة. فأتيت رسول صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أنكح عناقة مرتين، فأمسك رسول صلى الله عليه وسلم فلم يرد علي شيئا حتى نزلت الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. فقال رسول صلى الله عليه وسلم يا مرثد الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، فلا تنكحها. ثم قال الترمذي هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. فدل على أن النكاح ومعنى العقد لا يتزوج. الزاني لا يتزوج إلا زانية، ولهذا جاء في الحديث قال لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله، لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله، إلا من تاب. يعني طالما أنهم على الزنا فلا يجوز أن ينكح رجل عفيف امرأة معروفة بالزنا، ولا أن ينكح رجل معروف بالزنا من امرأة عفيفة، لأن فيها ظلم لأحد الطرفين، إلا إذا تاب. فإذا تاب ارتفع عنهما اسم الزنا. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. يعني حرم ذلك الفعل إما الوطء أو العقد، والعقد والله أعلم أشبه، والله تعالى أعلم. وإن بقي في الوقت بقية قرأنا، وإلا حضر 5 دقائق طيب كل التحضير. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو.